الاخوان، عرفتي كورونا ما بقاتش محتاج الابداع باش دير الفلوس، محتاجه الاساسيات. عندنا بزاف الناس في يوكان كيبيعوا الفرماج، كيبيعوا اللحم، كيبيعوا الزيت لوسيور، كيبيعوا الخضرة، البطاطا، وخدامين. اليوم كنحتفلوا ب10 حانوت كتحل في يوكان. ما قلناش هاد الفكرة هادي وما عمر دوينا عليها. 10 حانوت كيبيعوا الزيت، بطاطا، الخرشوف، اي حاجة كيبيعوها وخدامين يا معلم. عرفت شنو هي خدامين؟ خدامين الدراري. ما يمكنش ندوي في les chiffres وممنوع اني نخرج les chiffres، ولكن وحق الرب الى داكشي اللي كيضرب موظف في عام مغربي و ingénieur كيتضرب في النهار معلم. شوف معلم الوقت كي ولات. الخوت اللي تيقول لي اخويا السيمو باغي تنعرف ال produit عاد نبدا، الخوت راه خدامين حاليا في بطاطا ومطيشه واللحم والحوت، اي حاجة خضرة dessert لحم حاطين. الخوت كتباع وكيمشيو يوصلوا ياخذوا فليسات معلم. انا متاكد ان كورونا غادي يكون عندها واحد التاثير ايجابي من بعد في l'entrepreneuriat، ان الناس تبغي تستقل ودير خدمة لراسها، لان كلشي كان مخزون لها في شي وظيفة وباغي الامان، باغي الامان. تاخذ تصرفيقه ماق، يلا نوض على سلامتك الامان. شفتيه كورونا خلات الادارة في الدول العربية وحتى المغرب ان يدوزوا للرقمنه. رد لينا هادشي بالزربه اونلاين، نقضيو كلشي. بلا كورونا ما كانش هادشي. التجارة الالكترونية دي دير بوك ودارت مع الكورونا. الاخوان، ديما حاول تركز مع الجانب الايجابي. الا كانوا جراو عليك من الخدمة ما تبقاش دابا انا كنقول هاد الهضرة تقول شو مو هذا كيتشفى فيها. انا ما مزاليش باش نتشفى فيك ولا ما عندي معاك حتى شي حساب، ما كنعرفكش، mais كنقول لك ديما ركز في الجانب الايجابي باش دير شي حاجة. اشنا هي المقاوله؟ هي كتلقى واحد المشكل عند الناس وكت investir باش تحلو وكتولي كتربح من داك الحل. بنادم حاليا سد عليه الدار، ما باغيش يمشي يخرج يشري حتى طماطيشه وخايف، شريها ليه وصلها ليه وضرب فليسات. اشنو غتحتاج تخسر؟ غتخسر دولار ولا 2 دولارات في النهار. غادي targeter في فيسبوك ads ال area ديالك، الحي ديالكم، يجيك ال order، دوز عند الخضار تقطع ولا عند مول الحانوت تقطع وسير وصل لعباد الله وتخلص ومبروك عليك معلم. وغادي تحتاج واحد الحاجة اخرى، غتحتاج ماسك. شوف الاخ، خاصك تضرب شي ماسك هاد الايام هادي، سواء تبيع سواء تكون خارج ضرب ماسك. هذيك الهضرة اللي كيقولوا بزاف ديال الناس اللي منهم اطباء ديال ما تضربش masque وال masque تيضربوه المرضى، هذيك هضره للاسف غلطه ديال ال motherfucker. الدول الاسيوية كلشي ضارب ماسك، باش الا قستي شي فلوس من عند شي مصاب ولا قستي شي بلاصة قاسها شي مصاب وجيتي بغيتي تقيس نيفك تنساو، كتلقى راه كاين الماسك، تقول لا لا نسى نسى تنعقم يدي. الاخوان، حنا راه بشر، كتنسى كدير هكا، كتنسى كدير بحال هكا، كتنسى كتقيس فمك شي حاجة. ملي كتكون داير ماسك ما كيبقى عندك ما تقيس، كتنسى كتقيس، كتقول لا خصني حتى نمشي نعقم يديا وعاد ديك الساعة نحيد الماسك ونقيس. شفتي انت نجيتي. رجعوا الاخ، ما تحتاجش تخدم مع المدينه، تخدم مع ال quartier ديالك. بارك بارك دولار 2 دولارات الاشارة في النهار غادي ترون. وبنادم بقى عاقل على ال site ديالك، غادي يعاود يرجع يدخل وقت ما خصاتو شي حاجة ي commander، دوز تقطع وصل مبروك. خاصك معلم ماسك وخصك sanitizer وخصك واحد السطل ديال جافيل، في الماء وجافيل جنب الباب. ملي تجي تدخل تحل باب الدار، لوح الفلوس كاملة تما. صبر صبر نوريها لكم في واحد الفيديو، فلوس تايلانديه معلم. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. ومن ورا ما ديت لوح الفلوس في السطل ديال جافيل، sanitizer اللي يدي كمعلم ت sanitizer هم، من ورا يدي كلهم مزيانين، طق تحيد الماسك لوح مبروك معلم، وسير هز الفليسات ديالك نشفهم حلاله معلم وحللتي فلوسك معلم. حق الله الى الموت ديال الضحك. يعني شتي ديك ال produit، شنو هو ال produit؟ كيفاش نجيبوه من الشينوا والديوانه؟ يا ودي سير، راه بنادم خاص غير الزيت وبصله ومطيشه وبطاطا، خاصينو دابا يبوس لك راسك الا قلتي لي نجيبو لك حتى للدار، يريح ويخلصك ويقول لك شوف. الدراري، شخصيا انا شنو كيعجبني في يوكان بزاف وكي motiver ني وكنقول خاصنا نزيدو هذا الرقم هذا، ما نقدرش نقول خصني نزيد لان كاين واحد ال team كبير، يعني بحال غادي نبان انا في التوجه وغادي نخلي دوك الناس، ودوك الناس كيخدموا 99%، نقدر نكون انا كندير 1%. اللي كي motiver نا معلم هو الناس كيبانوا ليا خدامه يوميا والناس كتزيد. انا في هذا السوق هذا من 2012 وانا كنشرح للناس، كنقول لهم ديروا ديروا ديروا، ولكن ما كاينش شي دليل. تقول لي يعطيني شي دليل ملموس اخي السيمو ان انت كنتي مفيد في هذه الفترة هذه. واش نقدر مثلا نقول لك انايا شحال كنت سبب في ال chiffre ديال المغرب انه تزاد من الفلوس اللي كتجي على برا بسبب الدراري كاملين تعلموا مني ال internet marketing؟ لا، ما يمكنش ن traquer هذا ال chiffre هذا. وكاين بنادم في ديك البلاد اللي بغى يضرب لك كلشي. واحد راشق عليه، ما عندكش الارقام باش تدوي معاه، يقول لك لا انت باش فتينا. YouCan معلم فيها 1000 مغربي، اكثر من 1000 مغربي حاليا كيديروا اكثر من 20 مبيعه في النهار. هادو المغاربه، ما كندويش على الجزائريين، ما كندويش على مصر اللي هي رقم واحد دابا في YouCan معلم. وهذا الشيء ما كندويش على الارقام اللي كاينه في دول الخليج، ما كندويش على الارقام اللي كاينه في تايلاند، ماليزيا، دول اسيا، وما كندويش على الارقام اللي كاينه في اوروبا اللي كيديروها الدراري ديال ال dropshipping، وفي ميريكان، استراليا، نيوزيلندا، الدراري خدامين مفرقعينه. صراحة كتحس بواحد الانجاز واعر ملي كنبقى كنتفرج انا والدراري ديال ال team فاشنو قدرنا نديرو، شحال من شاب عاوناه باش يخدم، وباقي باقي باقي باقي، ماشي عاوناه زعما صاي سالينا، باقي دابا تنقولوا حنا في 1%، باقي جاي. يعني YouCan يقدر تكون واحد الوسيلة باش كنعبر ال impact، على حقيقة انا من 2012 وانا كندوي، بزاف الناس خدموا بهضرتي وداروا. كاين ناس ما كتخدمش ب YouCan وكنحترمها، ولكن على الاقل دابا ولينا كنعبروا ال impact ديال الهضرة ديالي. عرفتي شنو هي تكون كدوي ومرة مرة عاد كيصيفط لك شي واحد شي message: شوف اخويا السيمونه اش درت؟ ماشي بحال دابا كيبانوا لنا المبيعات في كاع الدول بالدقيقه، داكشي live بالساعه، بالنهار. عرفتي صاحبي واحد ال motivation فا كتشوف l'impact ديال قدام عينيك وكتفرح معلم، تشوف دوك الارقام وكتقول هادشي والو، هادشي ما هو الا 1% ولا اقل، وخاصنا نضربوه في 100 وعلاش لا 1000 ونزيدو نخلقوا فرص شغل. او كتشوف l'impact ديالك اصاحبي، ماشي ديالي، على حقيقة معايا بزاف ديال الناس تا هما. صراحة اي حاجة واعرة كيجيو من وراها فيها بزاف ديال الناس. ما يمكنش انت بوحدك دير حتى شي حاجه، ما يمكنش انت بوحدك دير شي حاجة كبيره. كما قلت في هذا الفيديو هذا، يقدر نكون انا 1% ولا اقل من 1%، لان كاين مجهودات ديال بزاف ديال الشباب، ولكن 100% مغاربه، 100% مغاربه. واحد الصندوق استثماري مغربي كبير حاليا كنيغوسيو معاه، باغي يدخل معنا، باغي يشري حصه. تعرضوا علينا الفلوس ديال الخليج، قلنا لهم الا ما تفاهمناش معاكم ما تبقاش 100% في المغرب وغادي ناخذوها معلم فلوس الخليج. احنا بالرجوله ما كرهناش 100% مغربيه، شركة تقدت من مغاربة في المغرب اللي مانفيستين فيها باش تسكيلي لذاك ال level international، فلوس ديال المغرب ما كرهناش، ولكن في الاخر حنا كيهمنا l'impact. ولكن المهم في هادشي كامل في الاخر هو l'impact، عدد الفرص اللي غادي تصنع، و déjà تصنعات. ولكن هادشي اللي تصنعات كما قلت لك، هاد الارقام هادو ما تيفرحوناش حنا، على حقاش ال vision كبيره، كنقولوا خاص 1 المليون واحد في العالم يخدم. ال plateforme كاملة اوبتيميزيا انها كتطلع البيع، نسبه البيع وال upsell وداك الصداع، داكشي افكار دياولي، ولكن الفكرة ديال يستعملوها الناس فكرة ديال السي زهير بايج والغيساني. زهير كان خدام في Etsy، Etsy معروف، Etsy راه شركة عالميه، وهو كان خدام تمايا في الفرع ديال فرنسا، تمايا كان خدام head of development. وملي كنا جالسين كندويو عجباتو ال plateforme، what the fuck، علاش اصاحبي ما تحلوهاش البنادم كامل؟ vraiment من تما جات واحد الفكرة خطير عليها. قضية اخرى بقات حتى مع من كتريح، خاص تكون كتريح مع الناس الواعرين باش ديروا شي حاجة واعره، ما تريح مع من تريح، شكون اللي يجيب لك هاد الفكرة هادي؟ ولا تجي اصلا يكونوا كديفلوبو plateforme لراسك، يقول لك اجي ردوها لكلشي. مع داك الصاد اللي كتريح معاه يوميا في راس الدرب. bro بالمناسبة انا راني marketeur، وواخا هكذاك ما عزيزش عليا نبقى ندير الاشهار في الانستغرام ونبقى نقول YouCan راه واعر، هو داك الشيء الاخر حرتوك، ولكن معلم كنقول لك جرب، خاصك تجرب هادي وهادي وغادي تستنتج باللي هضرتي هي الصحيحه. في الاخر معلم التجربة هي خير برهان. شد YouCan واحد جوج تاع les plateformes اخرين، اختارهم، حطهم تحت التجربه، فرق كبير معلم. واجي ايديتي checkout في ال plateformes اخرين، الله لا ايديتيت لي دوك ال plateformes الاخرين، حاولت ايديتي ال form ديال ال checkout، ال one click upsell، صاد ضعاف بالشد. وراه بنادم كيدير 50 60 الف دولار في النهار في ال dropshipping، رحل ل YouCan معلم. Payment Balancer ديال تحط ثلاثة ديال Stripe ولا اربعة ديال Stripe ويبقاو يتقسموا الفلوس بيناتهم، ما كاين حتى شي plateforme معلم. والناس ديال ال dropshipping عندنا مرونينه اصلا، كاين اللي رحل على قبل هاد ال option هادي، ما كاين حتى في شي plateforme اخرى. زيد عليها ال one click upsell صاحبي، كليكه وحده قطع من la carte ديال خونا اللي شرا، زيد عطية عروض اخرين، دير yes قطع ليه، دارنا وما تقطعش ليه. les plateformes اخرين مريض داكشي صاحبي وضعيف بجد. les plateformes الاخرين كتخلص من الدقيقة الاولى وكتخلص commission على كل مبيعه، وكتبقى تخلص على les applications. خلص خلص، بغيت l'application ديال reviews خلص، بغيت l'application ديال gestion ال variants خلص، اي حاجة كيخليوك تخلص عليها. ما كيهمهمش معلم انت تربح، كيهمهم هو انت تخلص من الاول. خلص، بعتي خلص، les applications غتخلصهم حتى هما قبل ما تبدا. عادي الا كان ممكن تبدا رابح خسران ما سوقناش، commission طالعه. YouCan صاحبي ما كاينش هاد ال shit هذا. YouCan كتجي كتحل store فابور، كتبدا الخدمة فابور، les applications كاملين عندك فابور، تال click ups و click upsell فابور. سير حتى تبيع، عاد تبدا تخلص commission على المبيعات. ال commission صغيره، les plateformes اخرى قداك صغيوره. YouCan كتخلص 0.25% الا كنتي كدير COD، يعني سير حتى تدخل 10 ديال المليون، 10000 دولار، عاد خلص 25 دولار. وسير حتى تدخلها بعدا الاولى، سير حتى تدخل 10000 دولار عاد اجي خلص 25 دولار. والناس اللي كتخدم dropshipping، كتستقبل الفلوس PayPal و Stripe، عندهم ال one click upsell، عندهم ال payment balancer، عندهم des options ما كاينينش وما يحلموش بهم في les plateformes اخرين، impossible. كتخلص 0.5% وخلي ال store ديالك محلول 7 شهور ما تخدمش، ما تخلص حتى ريال. حل ال store ديالك، خليه محلول 7 شهور، ما تخلص حتى ريال. les plateformes اخرين يقهروا كيف ديك ال recurring، شهريا خاص تخلص. حل ال store ديالك، ما تخلص لا hosting لا والو. حل ال store ديالك، خليه محلول تما عامين، ما تخلص حتى ريال معلم. عندك ال multi Facebook pixel، حط بزاف ديال البيكسل من بزاف تاع les comptes، يتسد لك compte Facebook، بقى عندك ال data في les comptes الاخرين. الصاد راه وحاجه اخرى، كاينه واحد اللعيبة لصحاب ال COD، كديكلاري داكشي اللي عندك. كتلاحظ ان مع الوقيته فيسبوك تيولي كيعلي الثمن الاعلان، لانك خدام ال cash on delivery وكديكلاري كلشي ربح الفيسبوك، وانت راك ما رابحش كلشي، 56% اللي كتوصل ولا 52% اللي كتوصل. في YouCan ممكن ديكلاري 52، 56. في YouCan انت كتحدد شحال غادي توري الفيسبوك ديال الربح، كتختار النسبة ديال ال deliverability اللي عندك في الاخر، كتدخلها تما وكتولي ال plateforme كديكلاري للفيسبوك ديك النسبة اللي كتوصل، والثمن الاعلان كيبقى مزيان. الاخوان، نوقف هنا، ما بقاش نقول YouCan فيها، YouCan فيها، اصلا فيها شي ما يمكنش تقارن ب les plateformes اخرين، لان كاين الناس اللي رحلوا على قبل، كاينين options اللي ما يمكنش تلقاهم في البلاتفورمات اخرين. بلا ما تضيع وقتك، payment balancer ما تلقاش، ال one click upsell عندهم مريض. وشحال هادي، شحال هادي ال data ما عنديش دابا ال update ديالها. شحال هادي ملي كنت كتبت واحد الجملة ديال عطيني واحد شوية ديال الوقت وغادي نقول لكاع صحاب ال COD طفيو الضو في Shopify، لان كان اكثر من 10000 واحد حول ال store ديالو من Shopify ل YouCan. كاين اللي جاتو ديك الهضرة غير غرور، ولكن داك الغرور كان مبني على ارقام، وفي الاخر راه غرور ولكن راه مبني على ارقام فعليه، ان ال team ديالنا بديك الخدمة اللي دار قدر 10000 واحد كان في Shopify في ديك الوقت فاش كتبت داك ال post رحل ل YouCan. كيف تنا معلم 10000 واحد بانوا لنا حولوا ال DNS ديالهم من Shopify لعندنا، فات 10000، انا قلت هدا donc صافي يا معلم. كسبت واحد الثقة في النفس خطيرة هي فاش درت ديك البوستات الدراري، ما راه vraiment ما ساهل. Anyway guys، باقي غادي نكملوا الدورة ديال ال e-commerce، لان vraiment بغينا بزاف ديال الناس. الخوت اللي تيقول لي ديرهم بالدارجه، يمكنش نديرهم بالدارجه، راه المصريين في YouCan هما الاولين، ودوك الناس كيسمعوا تيخدموا. الجزائريين قربوا للمغاربه، تيبان لي الجزائر يفوتوهم. الخوالجه حتى هما. هذا هو علاش كندير الدورة باللغة العربيه، واخا كنعاني مع العربيه. انا الدارجة ديالي طق، كان خاصني، كنت كنتسناهم يدرجوا المقرر باش نولي دكتور، فهمتي، في الجامعة ديال اللغة الدارجه، لان اللغة الدارجة ديالي هربانه. وهذا هو الهدف اللي كنقلبوا عليه انا وال team ديال YouCan كاملين، نديروا واحد l'impact في هذا العالم هذا. بزاف ديال الناس نخليهم يخدموا في l'e-commerce، بزاف ديال الناس يبداو l'e-commerce، ونكون واحد السبب ديال اننا غيرنا حياة ديال بزاف الناس وصوفينا بزاف الناس، وبسبابنا بزاف ديال الناس بداو المشروع ديالهم، بسبابنا الناس تحركوا وداروا شي حاجة وخدموا l'e-commerce وخدموا معاهم ناس، سوا يمشيو يوصلوا لهم السلعه، خدموا معاهم ناس كيتصلوا باش يكونفيرموا ال orders. المهم الخير عند الله، في الاخر الخير راه كاين عند الله واللي كيحسب. انا كندوي من 2012، l'impact ديالي ما يمكنش نعبرو. نقول لك مثلا شحال هاد الناس اللي تعلموا هادشي اللي كنقول وبداو تيدخلوا الفلوس، والمغرب شحال ولا كيدخلوا ديال الفلوس من برا بسبب، ما يمكنش نعبرو. ولكن ب YouCan ممكن نعبرو، واخا احسن عبار هو اللي عند الله سبحانه وتعالى. وهذا هو العبار اللي كنتسناه معلم، اللي ما كيزقل لا صغيرة لا كبيره. واحد قلتي جملة واثرتي فيه مزيان، حسب ليه، خايب حسب ليه. وصراحة الانسان، فهمتي، شحال من واحد يقول لي خويا سيمو انت كدوي لنا على الفلوس والدنيا، اشنو وجدتي الاخره؟ الصاد عرفتي شنو يدوي عليك شي واحد الفوق يكلاشيك؟ انا نمرض، والله تنمرض، غادي تجيني واحد الازمة نفسيه، فهمتي. شي واحد الفوق كلاشاني مثلا دابا، يقول لهم هذاك شحال عطا كاع، عطا 100 مليون، انا عطيت 100 مليار، يضرني خاطر. اما انت الصاد ما عطيت حتى درهم ولا عطيت شي بركة قليله، سير تحشم اصاحبي. كنقول لك تحرك، وراه كاين علاش تحرك، وبالله راه ممكن، وكما درتها انا راه ممكن ديرها انت، وبالعكس انت ممكن دير ما احسن، لان دابا توفرت المعلومات وتوفرت بزاف الحوايج اللي ما كانوش في العهد ديالي انا، وكون كانوا وهلي. تحية صاحبي، وميت ما كدير والو في الحياة وقال اللهم ارزقنا الاخره، ترزق الحبس لا ترزق ما ترزق لا دنيا لا اخره. دير شي حاجه، راه العمل عباده. ورينا شي level في العمل، ورينا شي level هربان. اش من هو مرسيدس؟ بلا تحلمي بشي لوغان، انت عندك. واحد الجاكوار، عندك واحد المازيراتي، شي فيراري، هي ملاوحه، هي ملاوحه. داك الحلم اللي تيحلموا به هما، انت عندك ملاوح. ما تنقولكش هادشي باش نعيق عليك، باش ناثر فيك تحرك. هذا هو l'impact اللي كنبغي نغرس في الدراري. خدمها معلم، عليكم قلت الخدمة الخدمة الخدمه. ها شنو ممكن، ماشي كنتصور عليك. ها حياة واحد ال motherfucker كان عايش في دوار إيزيكي، دابا عايش في ال five stars hotels، مسافر بخير، فلوس كاين. وبالعكس الاخوان، راه دوك البوسترات تاع 100 100 مليون، واحد الفيديو ديال وحدين قدوا له واحد الفيديو بالشلحه، وحدين قدوا لي فيديو ديال كبورو الشعيبيه. والله الاخوان لا داكشي كان انا كنضحك عليه، وراه كنت بارطاجيتهم كاع عندي وما كاين حتى شي مشكل، ومرحبا والف مرحبا. شرا للوالده ديالو فيلا cadeau، شرا للوالد ديالو فيرما cadeau، عنده مازيراتي، عنده جاكوار، يملاوحهم في المغرب ما كيسوا حتى لعبه. دابا ملي المغرب وقف في كورونا عاونتي بداك الشيء ماشي كثير، هي 100 مليون، ولكن ما داروهاش بزاف اللي كيدويو كيدويو. ما نقولش كلمة ما كتبش، وانما نقول كلمة ما تفاهمناش. يعني حنا في الاخر الشركة كنبغيو نبيعوا حصة منها، انا كنملك فيها 15%، كاين الشركاء الاخرين كنبغيو نبيعوا حصة منها، طالبين ثمن، عطا هذاك الصندوق استثماري مرحبا، ما عطاهاش راه نشوفوا واحد اخر. بالعكس الصات المعلمين هما اللي غادي يديو الدنيا وغادي يديو الاخيرة. الدنيا يديو فيها شي level صعيب، فهمتي، شي level كبير، وفي الاخيرة يديو level كبير. اما ديك تا motherfucker يدير بوشي الاخيره، motherfucker ما غادي تدي الاخيرة لا الدنيا الصات عايش معذب هنا ولا. المهم الاخوان اللي كنت كنبارطاجي معاك شي حاجه، راه الهدف هو كنبغي نموتيفيك، ماشي واحد l'impact، بغينا ندير واحد l'impact، وراه الله هو اللي كيحسب في الاخر، والله هو اللي عارف النية ديال كل واحد. وانا راه باغي ندي هنا ولهيه من الاخر. يعني انت شوف واحد ولد الدواري زيكي بدا من ال zéro مقاتل فين وصل اللي ولا دابا، فهمتي. نتمنى حتى انت نشوفك شاري فيلا للوالده ديالك، مهلي في الوالد ديالك، عندك حتى انت داك القجاق اللي تيحلموا بهم في المغرب. بنادم باغي تيحلم بشي طوموبيله مرسيدس، حاول الصاد تقنع غير واحد بشي حاجة قديتها، حاول تقنع 10 الناس تلقاها صعيبه. ما عرفتش شنو صعيب تقنع ما هي فوق 10,000 واحد. خويا راه من ديك الساعه كاع ركبتني واحد الثقة في النفس خايبه. خوان راني كنضحك داك الثقة الهضرة هادي، ولكن المهم الدارجة ديالي واعره، ضليع في اللغة الدارجة بحكم كبرت في مراكش، الرباط، عارف المصطلحات ديالهم، مكناس المصطلحات ديالهم، فهمتي. خديت من بزاف ديال القنوات في المغرب، والدارجه عندي بوك، وكنعاني ملي كنكون كندوي باللغة العربيه، واللغة العربية ديالي مدرحه، ولكن انت توصل الفكره، وهذا هو المهم من اللغة اصلا اللي جدرت باش توصل الفكره، والناس كتوصلها الفكرة وخدامه، والمصريين خدامين، الجزائريين خدامين، الخليجيين خدامين، والناس خدامه. الاخوان قبل ما نمشي اخر story، الناس اللي كيقادوا عليا فيديوهات ديال الضحك، بوستيرات 100 مليون، ال100، كبور الشعيبيه، هادو ما داخلينش في هادشي الكلاشات. انا كنحترمكم، داكشي ضحك السيطان، نكملوا في الضحك، انا ما عنديش مشكل وتبارك الله عليكم. يعني الا كنتي كتضحك هاد الهضرة هادي راك انت ما داخلش فيها، كنتي كتكلاشينا راك داخل فيها. المهم راه التحدي مفتوحة معلم، وريني علاش قد، وريني كون قد فمك قد دراعك. كنتي كتضحك راه avec plaisir، والله اخويا راه ما كاين حتى شي مشكل وما عندي ما تنتقلقش. حتى الا ما كتبش investissement مغربي من صندوق استثماري مغربي، ديك الساعة غادي نشوفوا شي صندوق استثماري اخر. mais المهم هو داك l'impact، عدد الفرص ديال الشغل اللي غادي تصنع، اللي déjà تصنعوا، ولكن هادشي باقي والو. الخوت بالرجوله، التجارة الالكترونية واحد الفرصة كبيره، ويوكان هي نفس ال plateforme باش درت انا الملاير الحمد لله، ونيكست ميديا هي اللي كانت خدامه ديك ال plateforme، وحتى 2020 عاد فكرنا نبارطاجيوها مع بنادم. والفكرة ديال الغيساني ماشي ديالي. بنادم هي كيدوا صاحبي وقال لك غادي يجي كلاشيني. باش تكلاشيني خاص نكونوا في نفس ال level، هادي بعدا خاص تعرفها. الا كنتي كضحك هانيه، اما باش تكلاشيني vraiment تقصحني خاصك تكون معايا في نفس ال level. اما انت السطرك لتحت اخنوش لا كلاشيني، الا دوا عليا نتخبع شهر ما نبانش. بالمناسبة ندير واحد القضيه، الدراري اللي بغى يكلاشيني يعطي 101 ديال 1000 دولار، يفوتني ب 1000 دولار، هذاك هو ال clash، نسميك كلاشيتيني ونعترف بك ونطاقيك، نكتب لك خويا احتراماتي. اما من غير هاد الشيء راه الهضرة خاوية حلا الفم الخاوي. يعني انت شوف واحد ولد الدواري زيكي بدا من ال zéro مقاتل فين وصل اللي ولا دابا، فهمتي. نتمنى حتى انت نشوفك شاري فيلا للوالده ديالك، مهلي في الوالد ديالك، عندك حتى انت داك القجاق اللي تيحلموا بهم في المغرب. بنادم باغي تيحلم بشي طوموبيله مرسيدس.